كيف ما العادة الخوت، دائما خصو يكون منتوج السنغال. لما كان السنغال ما يدخلش للدار، راه باينه. هذا هو الفطور ديالي الخوت وحق الله. السلام عليكم العائله، كلشي مزيان، الامور بخير. اليوم ان شاء الله غنبارطاجيو معكم الاجواء ديال الخدمة يعني كاملة. دابا ان شاء الله يلا غادي نتوكلوا على الله، يلا غادي نبداو. وتحية للناس كاملين اللي كيجيو من عندي من اي بلاصة، كيكبروا بيا وكيبقاو يتسناو كنديروا شوية ال retard. وان شاء الله دابا غادي نخدموا ونتوكلوا على الله. وشكرا لكم على ال support وعلى les likes ديالكم، وتحياتي لكم والله يعاونكم. السلام عليكم اخوان، هاي السلعة وجدات، كلشي موجود. المايونيز هو كاين، المايونيز الاخوان راه جبتو، كتشوف déjà كاين الخل ضروري باش كنعقموا داكشي منزل. الله يحفظك. الهريسه بجوج، هذا راه كندير فيها لانشون. هاد les bagues راه كنديرها هنا، الهريسه راه كنحطها هنا. هذا الاخوان راه الجعده، هذا كيقولوا لها الجعده نازله لتطوان. هذا راه خيزو مسلوق. المهم دابا الاخوان راه غادي نديروا الخل. اول حاجة كنديروا الخل، راكم عارفين الخل راه معقم. نديروا الخل بحال هكذا مزيان. وضروري كيف ما العادة الخوت، دائما خصو يكون منتوج السنغال. لما كان السنغال ما يدخلش للدار، راه باينه. المهم دابا غنتوكلوا على الله، يا بسم الله توكلنا على الله. هاد ال partie والله الا كتنفع الخوت بالله، partie صغيرة مزيان. الحمد لله راه يوميا نفس الروتين وحق الله، يوميا نفس الروتين، السلعة يعني نفس الزيت. ناخذ دابا شي ميكا باش نديرو فيها الزيت. ان شاء الله راه غنتوكلوا على الله، غنبداو الخدمة. وتحياتي للناس كاملين اللي كيجيو عندنا من اي بلاصة. راه كيشرفوني الناس اللي كيجيو عندي من خارج مثلا الرحمة ولا كازا، ما ساهلاش. راه واحد الدراري اللي البارح الاخوان، غير البارح كنت باغي نبارطاجيهم معاكم، ولكن التليفون كان طافي ليا. راه جاو عندي من الناظور تصوروا معايا نهار ما كنتش خدام، شدوا اوتيل شدوا اوتيل الخوت على قبلي باش النهار الثاني يجيو عندي. وتحية ليهم. دابا راه حيدنا منه الزيت، انت كيف ما كتشاهد معايا داكشي الله يبارك. ضروري كنحركو شوية باش يجينا في الساندويتش. تبارك الله الطريفات ما شاء الله، الطون هذا راه زوين الخوت، يعني بلا ما نحتاج انني نشكروا لكم. الحريفيه راه عارفين اغلبية ديال الحريفيه ديال الطون راه كيخدموا به، يعني qualité شي حاجة مزيانه وراه باين. دابا راه غادي نتوكلوا على الله، غنبداو الخدمة. شكون عنده الرقم واحد؟ الرقم واحد حمزة، يا بسم الله. وحمزة كاينه موجودة ثلاثة ديالها اخويا حمزة، مرحبا. حنا راه خدامين بالوراق الخوت باش يكون النظام، راكم عارفين شي اعلان. مرحبا، الله يحفظك ليهم. علاش درنا الوراق الخوت؟ راكم عارفين من كتكون يعني في الدار قبل ما تبدا الخدمة كيكونوا الناس كيتسناو، راك عارف. اللهم من الاحسن كل واحد يعطي الورقة باش اللي عارف الاول الثاني. مرحبا اخويا حمزة، مرحبا بك. كنديروا الطون، كنديروا بطاطا، بصله، واخشي. مرحبا به والله الا مرحبا به، على الراس والعين. والله الا مرحبا، على الراس والعين. هاي درنا المايونيز. مرحبا. معاش الوقيته جا؟ معاش خالتي؟ العشية دابا انا كنسالي مع ديك جوال 4 ولا 5. هاي والله الا شرف لي والله. مرحبا بك. مرحبا. وانا ملي كنجي ارمين كتجي عندنا من امريكان هذا. لا لا امريكان ديال الدورة. اصحاب الدورة. بوبكر كيضحك. هذا مرحبا باي واحد، حنا كنضحكوا وصافي، سوا قريب سوا بعيد. حمزة ثلاثة، ميزة ثلاثة، صافي صافي. كاين واحد ديالك معاهم ياك؟ قول لي. صافي صافي. وي اختي مرحبا. صافي خدات الورقة ولا مازال؟ صافي هاك ماشي مشكل، جوج راه ماشي مشكل. راه دابا راه كنقطعوا لانشون. وي خويا مرحبا. دوك الثلاثة ديول انا دابا معاك. هي اول وحده راه عاقل عليها. ضروري ما نتشهروا اخويا، ضروري نتشهروا في ال client. هما الساندويشات راه واجدين. الله يحفظك ليا. الباب راه كنحيدوها. كنديرو كيريه على حساب ساندويشات، كل واحد وشنو باغي. كاين ساندويش ديال كاين 9، كاين 10، كاين 11. هاد الجوج قال لي الصديق دير فيهم شوية الحار. ديروا شوية البصله، الروز، خيزو، انا مايونيز هذا راه منزلي، كتشوف راه شي حاجة مزيانه qualité. امين ارا تشيكا وفهد. مرحبا، خذي راحتك، شكرا اختي. شكون ما عندوش نمره هنايا؟ خدام معاكم. انا الاخوان ثلاثة راه وجدوا. كلشي عنده نمره هنايا. خويا حمزة هما راه واجدين اخويا. صديقي مرحبا. صافي هذاك ديالك. امين. هو اختي انا مورا حمزة. صافي حتى الاول هذا ديال حمزة صافي. فيهم غير حتى جوج فيهم غير كاشير وكيري ولا وقطن. صافي. صافي. صافي الصوص بلاش. ها انت امين جوج فيهم غير طون ولا نشوف. صافي. واحد كاين السيد انا معاك دغيا. la sauce ندير شوية اختي. لا لا ما ديرش la sauce. اي واحد بغى شي حاجة راه كنصوبوا ليه الطون ولا نشور، درنا غير الطون ولا نشور. دابا راه 7 دابا. ها هما الطون. لا لا دراري دابا شنو النمرة 7 عطيها لي يلاه دابا. ها هما الطون ولا نشور. حيت انا ما عرفتش انا كنقيد. ها هو الطون ولا نشوف. انا اخ طون ولا نشوف. صافي جوج ياك. واحد شنو فيه؟ واحد فيه كيري وطون ولا نشوف. وجوج فيهم غير الطون ولا نشوف. اييه. هذا اليوم الاخوان ولا صلحت شوية عيان، ولكن عندك مدي. امين. ولا عيان اليوم شوية. دابا كريسو. يلا دابا في الجوج خويا. انا نسالي لها دابا. شحال نصوب لك؟ شحال؟ شنو نصوب خويا؟ صافي فهم. صافي كون هاني. رواية كيجيب كيري لا نشوف. ضروري جوج عاديين. جوج عاديين واحد فيه. المهم هذا علمي معاك صافي راه فيه. قطع الكاغيط امين. صافي مرحبا على الراس والعين. جوج صايب ليا جوج. مرحبا ديال 10 بجوج. اخويا الحمد لله راه كاين الاقبال من عند الناس، وكنشكر الناس كاملين اللي كيجيو عندي. مرحبا. انا نصوب هاد الدريوه. ما كيتصرفش رجع امين. ما كاينش. صافي ترجع. صافي. صافي مرحبا بك. انا دابا واصل عند الدري رقم 2 3 ياك 3 ولا عندك 3. المهم دابا غنصور رقم 3. انا الاخوة راه عيان اليوم شوية، ولكن ما عندي ما ندير. صافي مرحبا. دابا نتهلاو في ال client، خاصنا نحاولوا نسربيو شوية. مع كاين شوية الضيق مع كنصوروا الخوش، اما راه كاين الدري كيعاونني كي l'emballer ليا السلعة، راكم عارفين. صافي قلنا جوج ديال 10، جوج عاديين وواحد ديال 15. جوج عاديين وواحد رواية. صافي عاديين فيهم الحار ما فيهمش؟ العاديين يدير واحد فيه الحار والاخر. مرحبا على الراس والعين، كاينش مشكل. من ورا باش نصوبوا السيدة، السيدة عندها غير واحد الاخوان، عيالات تما نسبقوهم من الاولين. انا الاخوان شو ما شاء الله شنو الحيلة العسل. انا خويا انا ترى ما كاين دور. ما ساندويشات وجدوا. دابا غنصوب ال royal. انا l'emballer هادو على قبل البرد. وصل دابا 3. حنا غادي الحمد لله الامور ميسوره. المهم الحمد لله حنا راه غاديين. اليوم غنبارطاجيو معكم اي حاجة بخصوص الخدمة، والله يسخر الجميع. مرحبا على الراس والعين. انا ناخذ من عند الدري فيطر ونعلم الخويا. مرحبا خويا بوبكر. دابا بوبكر راه هو الاول. انا خويا غنزيدو لانشون لمسات الاخيرة. الراق لانشون كنحاولوا ما نقطعوش يعني غليظ بزاف باش يجينا في الساندويتش. مايونيز منزلي. يلا يدار على الفيلم كامل الخوت. التعشيره هذه الا ما كانتش التعشيره ما كاين والو. انا هذا راه غادي نديرو هنا، حيت دابا الفطر واخدو حمزة royal هو اللي فات كاغيط صافي. الاخر غنعلمو لك. فطر حمزة واحد الدقيقة. هذا ما فيهش ضروري والله الا كلشي، كلشي كيتصور. انا خويا، سدوا معاك انا قبل. وي خويا الغزال، هذوك الثلاثة عرفتها دابا عاقل عليك، عاقل عليك انت الاول. الغزال خويا. الوالدة بغا واحد ياك ديال 10. اصبر عليه بنتي، واخا انت قبل اصبر عليه. امين هاك. شحال؟ ثلاثة كانوا 30 درهم، جوج عاديين وواحد royal. صافي الله يحفظك ليا عشير. هذوك راه فيهم فرماج 30. امين الله يحفظك اخويا. هاني ويلي مرحبا على الراس. انا دابا شنو درنا بنتي؟ راه هذيك الدريه عندها واحد واحد، بغينا نصفقوهم، اما normalement راه غاديين بالنوبه. شكون عنده الرقم 3؟ معاك جوج. قول لهم قال لك شكون اللي عنده 3. شكون عنده الرقم 3؟ رقم 3. خويا اللي عنده واحد واحد راه كنحاولوا اننا لا احنا غاديين على امين انا الاول وصلت لرقم 3. انا خويا. يمكن نمرة 3. مرحبا، انا نسالي مع الدريه. شو مرحبا اخويا حمزة، مرحبا على الراس والعين. اي ما كاين المشكل اخوتي بالله، نصوب الدريات قارين فهمتي، ما جاش. هاك اختي بزاف. انا مرحبا على الراس والعين. الوالدة ندير لك كلشي الوالدة. صح الحار شوية الوالدة ولا بلاش؟ صح. مرحبا بوبكر، انت من ورا السيدة، انت راه اول واحد، مرحبا بك. طول لانشون نديرو فيه لانشون، نحاولوا نطلقوا ليدينا شوية، راكم عارفين. هو ساندويتش وجد. خلص ديال المراة. راك عطية السيدة الله يخلف ولا لا؟ ضروري من nettoyage الخوش. انا نصوب لك اول ديال عندك 3، باقي لي الدري. الدري عنده 3 جا هو الاول مع مو عطاتني 100 درهم، باقي عاقل عليه. نصوب ليه دابا مرحبا. انتم الاخوان، حنا الحمد لله راه غاديين دابا. ديولك باطا ديال الوالدة ديالك اللي انت الاول راه وصاتني قبل ما نبدا الخدمة وعطاتني الفلوس مشيت. الحار شوية، البصله اللي ما نديرهاش، البصله ولا نشوف باقي عاقل الخوته. دوزو دابا للطوم، ضروري ما نتشهلو الخوت. البصله ما نديرهاش، نديرو لها بطاطا، الروز، خيزو، مايونيز مزيان. كي تشوف راه كنديرو غير شوية باش يعطي هذاك الحلاوة، ضروري ما نعشروها. انا الله يبارك. الساندويتش الاول وجد. ها والله الا مرحبا بك على الراس والعين والله. تحياتي للناس زاكوره، اختي عندنا من زاكوره مرحبا بها، نهار كبير عندنا هذا وحق الله. انا خويا، خويا حمزة اللي عنده الربعه نصوب ليه. 4 ديال خوك خالد. مرحبا دابا. جوج ديال التيجاني وجوج ديال خالد. صح امور وجدات، باغي غير واحد خشي، ها واحد صح. احنا الولد هاك الصرف، هاك سير الله يسخر، صحة والراحة. دابا راه غادي نصوبوا الدريه جوج ما جاش عندنا من زاكوره، فيهم ونكملوا ديك الساعة. خويا دري جات عنده الربعه، انا غنبقاو عليه شوية. ها هو جاي. شكون هو؟ ويلي انا دابا غادي نصوبوا جوج لانشون الاخوان. الحمد لله ال client وين هنا كنعرفوا شنو كياخذ بلا ما يقول لينا. هادو فيهم كلشي ياك؟ واحد جوج كريز. صح. دابا الربعه اخوتي في النمرة. انا الاخوان كاين دور في لانشون. تحياتي للكاميرامان. بسم الله. ضرب. ما عرفتش هي. هذاك اللي بلا خيز وقتي راه ما مقطعش. صوبوا دابا الخليل خويا الغزال. هما خدام فيهم خدام. ما عرفتش سول على خالد. انا الاخوان سندويشات هذا الصديق ودربنا وتحية ليه، قال لي صوب لي ديما كياخذوا من عندي يوميا. مرحبا. انا دابا نحيد هادو ونصوب لك. هادو راه كدير فيهم غير بصله الطون صافي و les sauces مزيان. خويا الغزال ها حتى انا والله ما عرفتهم فين كاينين، ما عرفتهم، ما عرفتش يمكن. ضروري بصله اشيهم. دير بهم شي ساندويتش دابا. صافي ديال ساندويتش ديال l'avocat. ديال l'avocat. جا عند الاخوان واحد الصديق البارح صور وكان باغي يقاد لي شي ساندويتش ديال l'avocat، اليوم راه طابو وما كتبش. كانوا عندي شوية الناس الاخوان صافي، قال لي رجع عندك وقال لي l'avocat خليها لك. المهم هادو راه واجدين. مرحبا. انا نصوب لك دابا. ارى لي هذيك خمسة كوني هان. شحال عندك؟ جوجه؟ واحد ديال 9 وواحد ديال 10. جوج فيهم. صافي كوني هانيه. كوني معاك 3 امين. مرحبا. خمسة دابا خمسة. الحمد لله غاديين الخوت. نديرو كيتشوب. هادو راه غادي نصوبوهم ديال 10 يعني بلا لانشون. ديال الاخ سعيد. تحية لخويا سعيد، يوميا انت هو كيجي عندنا. انا نديرو التعشيره ضروري من التعشيره، انا ما عشرناش ما كاين والو. اللهم بركة قليله ولا علم لي ديال 10. صافي. قلنا اختي واحد ديال 10 وواحد ديال عادي 9 ديال 10 فيه الحار. صافي ديال 9 اللي فيه الحار. هذا من عند 24. شكون هو؟ هذا لا انا ماشي الدري، انا نصوب الدريه بعدا. حيدو من الزيت كيف ما العادة، ضروري الزيت كنحيدوها. هذا بالزوينه الطعام هذا الخوت ما فيهش الزيت بزاف، هذا راه فيه تقريبا غير واحد ربعه الزيت ولا قل، مقارنة مع شي طونات اخرين كتلقى فيهم الزيت يعني بزاف. يا بسم الله. ها نتوما الخوت، نتوما ان شاء الله حيمات. وضروري خصنا ضروري الاخوان خصنا نحركوهم بحال ما هكذا باش يجونا في الساندويتش، راكم عارفين الخوت. اختي نديروا الحرفة 3 الاخت. ندير لك الحرفة 3. صح. ثلاث ساندويشات الاخوان غنديروا فيهم الحار. نديروا فرماج، نسرحوا الفرماج بحال ما هكذا على هاد الطريقة باش ما يشيش لنا ال retard مع الخبز مع الموس. الطور الاخوان، الطور اغلبية ديال كاين شي ناس كيخلطوه مع الزيت، الا خلطتي مع الزيت راه ما كيعطيكش المذاق مزيان، كيبقاش الطون الاخوان راه كيولي فهمتي. من الاحسن تحيد منه الزيت صافي وتخدم به على الطريقة مزيان. غنشوف. اساس من هادشي كامل هو تبدا تحرك، توكل على الله، دير ال projet ديالك بشوية بشويه. الحمد لله ربي راه كبير وحق الله ما غيضيعك. راه اي واحد يقول لك الرزق ديالك ما يتحكمش فيه، خا يتجمعوا العالم كامل يتجمع، تشاحد العالم كامل وما يدوش لك الرزق ديالك. ها انتم الاخوان. ها هما ثلاثة ساندويتشات وجدوا. شكون عنده السبعة خوتي؟ تسعود ياك مرحبا. ما تديوش عليا راه عيان شوية. منير بسم الله مرحبا. تحياتي للناس كاملين اللي كيبقاو يتسناو، راه ما ساهلاش والله صراحة. انا سمحوا لينا على ال service ثقيل شوية، كاين ما عندنا ما نديرو خوت، نصبروا شوية مع بعضياتنا. هذوك ديال 10 لا ديال الدريه. خويا تسعود اش نصوب لك؟ حار شوية معاك الطاغان. بلا حار كاينه موجودة. حمزة خويا، حمزة راه هو اللي عنده. انا الاخوان شكون عنده العشرة؟ غنحاولوا نخدموا شوية rapide الخوت. امين 11 عندي. ها؟ ما عندي. هيا طابع. طبيعة شحال؟ واحد جوج. جوج. مرحبا على الراس والعين. بلا بصله ياك ولا بالبصله؟ هذا شوية البصله. صا ديال العشرة؟ صا مرحبا على الراس والعين. انا الاخوان هاي السلعة راه وصلت. تحية لخويا حمزة. حمزة بغى يعاوني ولكن مع الضيق، البلاصة فين كاين مول الكاميرامان هو فين كيوقف تما، يعني كيوقف في هذه البلاصة ومبالي ليه اللعيبات. الدورة ديال الاخ اللي عنده الرقم 9 والامور راه غادي مسربكه الخوت بشوية بشوية. هذا دي معاك ولا انا؟ غيمشي اخو امين. كلشي غيمشي. هذا راه ديالك فيه الصوص زيد مغزى صافي، والاخرى يلاه غادي كاين الصوص انا ما ناكلوش ياك ميدوش. وكاين العكس والله الا انا ما كنديرش فيه الصوص، راه والله الا كناكلوناش المايونيز شوية كيتشوب ما عنديش معاه، كيتشوب ولا نشون. انا هذا هو على راسي، انا كيتشوب ولا نشون ما عنديش معاهم، كنبغي شي حاجة طبيعية. وحشنا اخو امين ناكلو عنده. والله الا مرحبا على الراس والعين. هانتوما راه غنيين عن التعريف، client قديم fidèle ايامات البريملات ياك. كاينين شي client الخوت وحق الله راه باقيين كيجيو عندي من ايامات يلاه بديت، ماش ما كانت لا طابله لا والو لا ال social media، درنا خبزه العجيبة. العشير كان كيجي ياخذها من عندي، كنت كندير الطون الصباح والخبزه العجيبة في العشية. اخوان دابا حنا راه غاديين في الخدمة الحمد لله، راه جات دابا راه 3 العشية، دابا راه غاديين في الخدمة. نفس الروشين اللي كنا غاديين به من 12، نفس الروشين الاخوان اللي كنا غاديين به من 12 راه باقيين فيه دابا في 3، نفس الجهد. خا بدينا كنعياو شوية ولكن ماشي مشكل. شون ضروري ما نعشروها، التعشير انا من 12 تبقى النهار كامل هكا. لا جوج بلا خيزو ولا واحد؟ جوج قلتي بلا خيزو. لا ما ديرش ندير غير الحار. صح خيزو ما نديروش ياك، مع واحد دير شوف فيه وواحد لا. دابا غادي نصوبو 3 روايا السيد حار شوية ياك. حار كلشي صح. غنصوب الدريهم هادو الاخوان 3 روايا. شحال الحرارة عند وقيته كنبدا نبوندولي الخوت. صديقي بسم الله. هاني ما كاينش مشكل، اللهم يسر. بسم الله. هاني والله ما كاين problème. خويا الغزال. Royal كيكون فيه double thon وكيري ولانشون. الحار نديرها شوية اختي، ياك حارة شويه. واحد كثر فيه الحار وواحد غير شويه. صح اخوان، دابا راه سالينا الخدمه، وواحد الصديق قبل وصلني في ساندويتش غندي ليه دابا شرب راسها فين خدام، وان شاء الله دابا راه غادي نمشيو ناكلوا شي حاجه. والله الا باقي بلا فطور بلا غدا. خليت خويا حمزه، تحية للصديق الله يسهل عليك. خليت خويا حمزة راه دابا غيسالي، باقي ليه شي قريبا شي 5 ال viennoiseries غيساليهم ويجمع ال matériel داكشي وغنجي نعاونو. وخليكم معنا الخوت، وتحياتي لخويا سيمو الله يسهل عليه، الله يحفظك بالصحة والراحه، الله يحفظك. يلاه مشينا. لا لا، نمشيو على رجلين. ساندويتش راه عطيتو للدري في البلاصة فين خدام، ودابا ان شاء الله غادي نمشيو نشوفوا المحلابه ان شاء الله الا كانت حاله ناخذوا من عندها شي حاجة نفطروا بها. لا لا، ما عيان هاد الايامات الاخوان، ما تشكيش عليكم، ضارني شوية المصران، داكشي علاش اضطريت الخوت انني بعض المرات اللي ما كنفطر في الصباح، الشهية ما كتكونش وكيكونوا المصران يعني بحال مزيرين عليك من الفوخين. هذا هو ال plan اخوت، ومرة غادي معايا خويا السيمو تحية ليه، ما كاين لا ساندويتشات. ودابا المشكل اخويا السيمو كنكون خدام وحق الله كنبغي ناكل ساندويتش، ولكن انا راك عارف ساندويتش ما كيبغيش تاكلو وانت واقف، ولا كتبغي انك تكون جالس وشعوه سال حداك ولا شي حاجة وتستمتع به، يعني تاكل وانت مرتاح. واحد القضية الاخوان نقولها لكم، امين قسما بالله شي عنده stress في الخدمه. شوف شوف داك الشيفون، شوف ال stress اخويا السيمو راه في اي خدمه، واش دير؟ الصبر، الا ما صبرتيش راه ما كاين والو، راه الحياة هادشي اللي بغاش. واش بنادم يصبر ويعني اي حاجة توصل شي خدمة اللي تكون زوينة ويكون فيها ضروري من stress. حتى شي واحد دابا راك تلقى واحد خدام في خدمة ما شاء الله زوينة وما عجباش. الله يسهل على الصديق، الله يعاونك. الحمد لله على كل حال. اي خدمة فيها stress. اي خدمة خصوصا الخدمة ديالي. انت خدام وبنادم كيقول لك امين امين صاوبني، هو راه ما كيشوفش بنادم راه بالله جا قبل منه وكيتسنى وشاد. ويجي واحد vrai شي بنادم براني ما غيعذركش، vrai هو الدرب راه عارف شنو كاين، فهمتيني؟ الحمد لله على كل حال، ماشي مشكل. المهم الانسان الحمد لله اللهم ذاك رزيق ولا والو، ولا تبقى جالس يعني فهمتي، الانسان تحرك ترزاقو الحمد لله على كل حال. من المقله راه الشيء اللي بان لي راه انت والله ما كاين النص طيبه، انت غادي تشوف. ودابا المقيله راه صوب لنا الصديق، بسم الله. هذا هو الفطور ديالي الخوت وحق الله. باش ناخذ شي حاجة بحال الكيكه، ما باش ناكل شي حاجة اللي تكون مغلقة شوية، قلنا اللهم ناخذوا البيض شي جبانيه ديال الريب بحال الفطور. انا خويا السيمو دابا غنضربوا الريب بلدي بلا سكر، هذاك انا ما عنديش مع السكر. غنكملوا هاد المقيله ضروري خصها تكمل، راكم عارفين. نديرو كريه من الفوق بهاد الطريقة صافي، وراه غنكملوا. حيدنا البابه كلشي على الخاتمة. مورا ما فطرنا الخوت نمشيو دابا للدار، نطلعوا للدار الخوت صافي ونرجعوا مع راساتنا، والله يعاون كلشي. وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، فيديو يكون خفيف على القلب. وشكرا لكم على التعاليق الكاملة الزوينة ديالكم، التعاليق ديالكم كاملة الزوينة، وشكرا على ال support ديالكم، والله يسهل عليكم والله يعاونكم، وشكرا لكم بزاف وتحياتي لكم، ونتلاقاو في فيديو جديد.